السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة سوق عقارات اسكندرية شاطئ النخيل. عرض اليوم مميز جدا، شاليه للبيع مرتفع عن الأرض بحديقة خاصة ومدخل خاص بيه، موقع مميز جدا بجوار البحر ونادي دانا بلازا وحمامات السباحة، يصلح للإقامة طول العام والمصيف والاستثمار في المستقبل، للبيع بسعر لقطة داخل القرية. شفنا مع بعض الواجهة، وقصادنا هنا موجود الريسبشن. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ما شاء الله تبارك الله، ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. تشطيب ما شاء الله فوق الممتاز، gypsum board وديكورات profile. وقصادنا هنا موجود خلفية ممتازة جدا من الثري دي. ما شاء الله تبارك الله. قصادنا هنا موجود مطبخ أمريكاني، المطبخ من الداخل، وطرق التوزيع اللي بتدخلنا على غرف النوم والحمام. قصادنا هنا أول غرفة نوم كبيرة ما شاء الله، بتشيل معايا غرفة نوم كاملة ومتشطبة.